السلام عليكم. لما توصل ما تبقاش نسخة من اللي صعبوها عليه. جملة بنقولها كتير بينا كفريق طبي من دكاترة أو تمريض، بس قليل اللي بيفكر فيها بجد. احنا جيل عارف يعني ايه أخلاق المهنة، وعارف إن الإهانة مرفوضة من أي حد أيا كان مين أو منصبه ايه. هتقابل في شغلك ناس هتحب المهنة بسببها، ناس محترمة وسوية ومتزنة نفسيا، وعلى الشق الآخر هتقابل ناس تانية عندهم عقد نقص وهدفهم يقللوا منك ويتنمروا عليك أو يصغروك دايما. بس خليك فاكر، مستحيل تلاقي تمريض صغير أو دكتور شاب مش محترم بطبع، لأن اللي لسه بادئ بيبقى عنده شغف وطاقة، بس محتاج شوية تقدير وتعامل يليق بيه. فلو اتعرضت للإهانة اتعامل بأدبك وبأخلاقك وما تنزلش لمستواهم، لأن لما توصل وتبقى في مكانهم ساعتها لازم تفضل الإنسان اللي كنت بتتمنى تتعامل معاه وقتها. وهو ده الفرق بين اللي بيشتغل وبين اللي عنده رسالة. الخلاصة، خليك دايما إنسان قبل ما تكون دكتور، واوعى تكون نسخة من الحد أو تتدنى المستوى النسبي. تتقوي دافايدس فيدان.